كندير واني كنحاول ان شاء الله انه نجسد الزربيه من خلال العمل ديالي فوق واحد الاطار اللي هو الموكيت، بحكم انا كننتمي للمنطقة اللي كيديروا فيها الزربيه. حنا عايشين مع الزربيه، كنحاول دائما انني نجسدها، والحمد لله حاولت معاهم انني نلقى هاد الطريقة ديال الموكيت كتجسد ليا الزربيه. دابا الموكيت هو اللي تيكون الارضيه. الموكيت كيكون هو الارضيه. كنحاول اولا ن préparer طرق، كاين عده طرق باش ن préparer، ثم كنخدم فوق منه، لانه كما كتعرف هو كيشرب الصباغه. كنخدم فوق منه الزربيه، والزربيه هي عبارة عن رموز وهي عبارة عن الوان، وكنحاول ندخل بين الرمز ديال تيفيناغ والحرف العربي والرموز كتكون في الحنة وكتكون في الزربيه، وكنحاول كندير واحد التداخل بين هاد الرموز هادو، الخط يعني الخط العربي والخط ديال تيفيناغ، نحاول ندير واحد التداخل بيناتهم باش نبين هذاك يعني التلاحم بيناتهم وذاك التعايش بين هاد جوج ديال الحروف. كنحاول ما امكن انني نخدم في هذا المجال هذا، في هذا الاطار. بالنسبة للالوان كنحاول ما امكن نخدم الالوان اللي كنسميوها الالوان الطينيه، الالوان ديال الطين ديال الارض ديال المنطقة اللي كتميز بها مثلا المنطقة ديال ورزازات، واللي كتميز بها الزربيه الروزكيتيه، بحكم انها كتعامل تقريبا مع ثلاثة ولا اربعة ديال الالوان اللي هي اساسية. كاين الاحمر وكاين الصفر، كاين البرتقالي وكاين البني وكاين اللون الاسود. هادو هما الالوان اللي كنحاولوا نشوفوها في الزربيه الروزكيتيه، وبالتالي كنحاول هاد الالوان هادي ندخلها في العمل ديالي. وكما كتلاحظ ان المواضيع كتكون مختلفة، لكن ديما le thème يعني الموضوع العام كيبقى هو الزربيه. الزربيه هي واحد نقولوا واحد الساحة اللي كنحاول نطرح فيها الرموز ديالي، ونحاول ما امكن نبينها بطرق مختلفة. دابا هاد الطريقة ديال الموكيت او الزربيه واش خديتيها عند شي واحد ولا ابتكار شخصي او؟ لا، هاد الطريقة هذه ابتكار شخصي يعني الان شفت مجموعة ديال الاصدقاء وديال الناس اللي مهتمين يعني كيشكروا هاد المدينة هادو، ما عمرنا شفناها في شي فنان اخر، يعني كتبقى واحد الابتكار خاص. وكما قلت لنا هذيك الموكيت خصها واحد ال préparation، يعني خصها تخدم فيها بزاف ديال المراحل تخدم عاد كنوصل فوق منها. علاش؟ لان هي كتشرب اولا، كنحاول انا نشربها في الاول عاد كنخدم فوق منها، وكنحرقها بال chalumeau البداية باش هذوك الشعيرات ديالها يتحيدوا، باش يبقاو ليا غير هذوك الخطوط ديال الموكيت. وهذوك الخطوط انا كنركز عليهم هما بمثابة داك الخيط ديال الزربيه. بطريقة اخرى اللي كنرسم شي حاجة كنحاول ما امكن انني بحال كتبان ليا بين الخيوط ديال الزربيه. شكرا. الزربيه ولكن الموكيت قالت لي راه حق الزربيه، قلت لها انا كنخدم فوق منها. انا عندي باش نجسد الزربيه، ما كرهتش كاع نخدمها كما كيخدموها. كنقلب الفكرة باش كنبريباريها مزيان ونخدمها باش تعجبني، وكنحاول نشوف اي حاجة نشوفها. الشخص كيكون مورا الزربيه، مورا هذوك. كتكون الاول كنغسلها عاد كنحرقها بالشليم، الشعيرات اللي فيها هي الشعر يبقاو ليا غير هادوك هاد الاسد. لوحة ولكن ماشي ديما خدمت فيها، كاين بعض الخطرات اللي. فيها ساعتين sans arrêt مثلا. بحال هذيك شحال كدور فيها ولا بغيتيها. الصور ديال الحكم البطاقة ديال الوالد. الرسم هواية والتعليم هواية. إذا كانت عندك هواية مزيان تتقلب بالتعلم، أما راه ممكن تعلم الرسم. إذا كانت ديك القمة هو زائد التعلم الأكاديمي، الساعة كتكون. حكم ديك هاد الزربية هادي الساعة الوالدة الله يرحمها معروفة، وهي دابا مسكينة الزربية كتركبك مع ديك السخونية انت كتنعس ياك، هي كتحل عينيك كتبقى الالوان كتعاود تنعس تبقى الالوان، ملي كتبغي كاع تنعس كدير الزربية كتبقى ديما كتعيش كتشغلوها. هادشي راه كيتبقى Thank you.